اول vlog، صباح الخير. اول vlog لازم يكون بي تبديله، بكشخه، بطاقه، بقوه. راح تشوفون هالشي، راح تشوفون اول vlog انا بمريض. wow، بداية خير. اللي راح يصير بهذا ال vlog انه راح نروح الجامعة. نروح ليش؟ بس انا راح يعني كاميرا، يعني راح نروح الجامعة نكشخ كشخة عادية طبعا، ما تسوى الجامعة نكشخ لها. نشرب كابتشينو، يلا نطير. مريض، يلا نكشخ. Give me a hug. Hey yo, original vibe in a Toronto groove machine in the air. Celebration in a Subaru station. Run the rhythm. Rhyming with no fear. Come on and see Mutaya dying Bavir. Conjuring and steer. Listen, can you hear? I miss a coming out the vibe from Tel Aviv to Kahir. Yeah. أجيب ريحته؟ أجيب ريحته؟ يلا قول الصج. أجيب ريحته؟ بعد ما افك المرض شوي هنا شربنا القهوة الزينة، كشخنا الكشخة، ما اريد اقول كلمة ما حلوة. خليني اعرفكم عن نفسي. انا مصطفى، طالب كلية فنون جميلة قصد مسرح جامعة الموصل، من بغداد، ساكن بغداد، اربيل، صلاح الدين، موصل. استقر لكم محافظة على الاقل. طوط مو ساكن بالعراق، مصور ومخرج اعلانات. اللي راح يصير على هاي القناة، مثل فكرة الفيديو الاول اللي هو شخصين يحجون، او الزيتون موجود طبعا، حبيب الذهب. نعالج فد فكرة معينة او نوصل فد فكرة معينة من خلال هيجي برنامج، ممكن يكون برنامج معتمد بالقناة، اضافة لبرنامج ثاني جاي مو اكيد. ارجع واقول خطوط حمر موجودة، نخاف احنا وبيني وبينكم نخاف لا نصير ميوزة. المهم، اهم شيء راح يصير على هالقناة اللي هو الفلوجات، مو حياتي الشخصية. كل vlog اكو رسالة معينة، اريد اوصل رسالة من خلال ال vlog. حياتي ما تسوى انه اسوي لها vlog، حياة عادية، شخص طالب يروح الدوام يرجع، مرات يصور، مرات يخرج اشياء، يسوي، يسافر، ممكن ايه، بس وها مجرد توثيق. انما الرسالة اللي داخل ال vlog هي اهم شيء. تقدر انت تسوي skip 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 لحد ما توصل للرسالة تشوفها، وهاي ممكن هذا اهم شيء. الشغلة الاخرى اللي اريد اقولها المشاهدة، مو مهم المشاهدة، ما اريد اوصل لعدد مشاهدة كبير وهذا okay، ممكن المشاهدة تحسس الواحد بالدعم okay، بس المهم انه الرسالة توصل. اموت واعرف بين اصابعها. يلا طلع الجامعة. See you there. Give me a hug. بعد الامتحانات عرفت مع نفسي العادية كلش. أعرفكم على جماعتي من الحلال الذكرى، علوش الذهب، حبيبي علوش. هذا علوش حياتي. هلا حبيبي علوش. علوش وياي المرحلة الاولى، بس اليوم ما امتحن علوش طبعا. والله طالع من المحاضرات اي وخطيه مضروب بوري من الاهل خطيه. بعد باكر راح اشوفكم صورته. باكر مكانك خالي، والله مكانك خالي، والله مكانك خالي جدا. حسين مخرج مبدع، حسين يعني مصور مالتي هو طبعا. هلو، قطعة بسيطة، سويت ال vlog واكتشفت ان كل فيديوهات صورتها بعدها ضارب عند الصوت، sorry تحملونا اول vlog. اللي راح تشوفوها هسه الرسالة اللي اريد اوصلها، ارجو ان تركزون بهالرسالة، تسمعوها زين، لا تركزون على اخطاء مالت الصوت، اخطاء مالت الفيديو، تصير اخطاء عادي مو مشكلة. اشوفكم ال vlog الجاي، see you. وجوه، هاي مو مجرد وجوه، داخل هالوجوه اكو روح، داخل هاي الروح اكو شعور، داخل هذا الشعور اكو احلام. جزء من هالوجوه جاي ممكن حتى يقضي وقت، جزء جاي ممكن حتى يدرس، بس جزء كبير جاي حتى يحقق حلمه. هاي اول رسالة اريد اوصلها، حقق حلمك، اوصل للحظة اللي تحس انك انجزت شي بحياتك، اوصل للحظة اللي تحس انه احلامك اقوى من قدرك. حقق حلمك، لا تحقق احلام غيرك بيك، حقق حلمك، لان احلام ما يحققها بس الابطال، احنا نقدر.